السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه الموديول تاع الدغوا دي زافير الخاص بالسيمستر 5. ان شاء الله في هذا الفيديو هذه غنشوفوا واحد لي شابيتر ولا لي بارتي اللي هما مهمين. ان شاء الله غادي نشوفوا اول حاجه واحد لانتروداكسيون ا لوتيود دو دغوا دي زافير، نشوفوا شنو هو الدغوا دي زافير واشنو الفرق ما بينهم ما بين مثلا الدغوا كوميرسيال ولا باقي لي برونش تاع الدغوا الاخرين. تاني حاجه غادي نشوفوا كي سون لي بارتيكولاريزم دو دروا دي زافير، اشنو هما المميزات اللي كتميز بها الدغوا دي زافير على باقي الانواع الاخرين تاع الدغوا. وثالث حاجه غنشوفوا كي سون لي سورس دو كونستيتيسيون ولا سورس دو دروا دي زافير. واخر حاجه غنشوفوا لا لو كونترا دي سوسيتي. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو هذه غنشوفوا اربعه لي بارتي اللي هما مهمين، وكيف ما ديما كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. Donc, اولا غنبداو بالبروميير اكس اللي غادي نشوفو فيه l'introduction à l'étude du droit des affaires marocain. Donc, اشنو هو التعريف تاع الدغوا دي زافير؟ Le droit des affaires est constitué par l'ensemble des règles applicables à l'entreprise commerciale et son environnement. Il couvre non seulement aux commerçants mais l'entreprise dans sa globalité et aussi non seulement les activités commerciales mais toutes les activités économiques. Donc, le droit des affaires qui est constitué من l'ensemble des règles applicables à l'entreprise commerciale et son environnement. Donc هنا l'avantage تاع الدغوا دي زافير على باقي الانواع الاخرين تاع الدغوا انه ما كيهتمش فقط لي ريغل اللي كيطبقوا على لونتربريز كوميرسيال، وانما كيمشيو ابعد من هذا وحتى كيوصلوا لونتربريز وحتى لونفيرونمون ديالها. دونك هنا الدغوا دي زافير il couvre non seulement aux commerçants mais l'entreprise dans sa globalité. كنا شفنا في الدغوا كوميرسيال بانها كتهتم فقط بالنسبه للكوميرسون وبلاكتيفيتي ديالو، ولكن الدغوا دي زافير dans sa globalité et aussi sans non seulement les activités commerciales كتهتم ماشي فقط بالكوميرسون ولكن بلا globalité تاع les activités اللي كيدير quel que soit، وماشي فقط غير كوميرسيال وانما كيف ما كانت اكتيفيتي ايكونوميك مثلا اغريكول اندستريال ولا كوميرسيال. دونك كيف ما كانت هاد الاكتيفيتي هادي ديال هاد لو كوميرسون هذا. دونك اللي خصنا نعرفوا انه الاختلاف ما بين الدغوا دي زافير وباقي الانواع تاع الدروا كاملين الاخرين انه الانواع الاخرين تيكونوا متخصصين في واحد المجال، ولكن الدغوا دي زافير كتشمل كاع المجالات. دونك ما كيهتمش فقط بالكوميرسون لاكتيفيتي ديالو وانما كتنقز حتى l'environnement ديالو مثلا ما بين لي كليون وما بين الفورنيسور اكسيتيرا. وكيف ما كانت لاكتيفيتي ديالو ماشي فقط كوميرسيال وانما كيف ما كانت اغريكول ولا ارتيزانال. دونك لو droit des affaires revêt donc un caractère pluridisciplinaire. دونك نقدروا نقولوا بان الدغوا دي زافير هو متعدد التخصصات، ما كيتخصصش فقط في واحد المجال وانما عنده مجالات كثيره ومتنوعه وكيتخصص فيهم كاملين. دونك هذا هو الاختلاف ما بين الدغوا دي زافير وباقي الانواع الاخرين. الو لو droit des affaires englobe l'étude. دونك هاد الدغوا دي زافير فيه كاع هاد الانواع هادو تاع الدغوا، فيه الدغوا فيسكال لي زافير، فيه الدغوا كونطابل، الدغوا كومبينير اللي تخص اللي فيه كل ما يخص لي زيفي دو كوميرس، فيه كذلك الدغوا بانكير، فيه الدغوا دو ترونسبور، الدغوا ماريتيم، الدغوا بينال. دونك اون جينيرال اللي خصنا نعرفو واللي خصنا نفهمو انه الدغوا كوميرسيال والدغوا مثلا كونطابل بانكير ماريتيم دو ترونسبور كاملين الى جمعناهم كيعطينا الدغوا دي زافير، وبالتالي الدغوا دي زافير متعدد التخصصات وما عندوش فقط تخصص واحد. نمشيو دابا الاول بارتي غادي نخدموها اللي هي لو بارتيكولاريزم دو دروا دي زافير. اشنو المميزات اللي كتخلي هاد الدروا دي زافير متميز على باقي ولا عنده واحد الخصائص بوحدو على باقي الانواع الاخرين تاع الدروا. دونك اول بارتيكولاريزم اللي هي لا رابيديتي. Donc, كيفاش la rapidité? Toutefois, le besoin de rapidité en droit des affaires ayant pour l'objet de faciliter les relations commerciales et permet aux parties de contacter en toute sécurité. Donc, droit des affaires عنده واحد لافونتاج انه في لا رابيديتي. فاش كتبغي دير واحد لاكتيفيتي سوا كوميرسيال ولا كيف ما كانت هنا كيسرع في هذيك لاكسيون، وكذلك كيعطيك الحمايه لا سيكوريتي تاعك انك دير واحد الكونطرا ما بين جوج لي بارتي. باغ اكزومبل فين كتستعمل هاد لا رابيديتي هادي؟ باغ اكزومبل ناخذ هنا لو ديلي دو لا بريسكريبسيون اكستانكتيف دي زوبليغاسيون. دونك هاد لو ديلي هذا تاع لي زوبليغاسيون كان في الاول 15 سنه. 15 سنه هو لو ديلي الماكسيموم
تاع لي زوبليغاسيون. ولكن في الدغوا هذا الشيء كامل كان في الدغوا سيفيل، ولكن في الدغوا دي زافير ولا الدغوا كوميرسيال تحول لخمس سنين. دونك هذه راها رابيديتي. فاش كان واحد لا بريسكريبسيون دي زوبليغاسيون نقزات من 15 عام ل 5 سنين، دونك هذه راها سرعات من العمليه، من العمليه تاع الكونتراكتي تاع جوج لي بارتي. دونك هذا افونتاج عند الدغوا دي زافير، وما كاينش انواع الدغوا الاخرين. كذلك ثاني بارتيكولاريزم عند الدغوا دي زافير اللي كيتميز به على باقي لي دغوا الاخرين هو لو كريدي. دونك لو droit des affaires assure et garantit le crédit en accordant aux commerçants et aussi la protection des créanciers contre les défaillances des débiteurs. دونك الدغوا دي زافير عنده واحد لافونتاج اخر بالنسبه كل ما يتعلق بلي غارونتي تاع لو كريدي. دونك هادوك لي غارونتي اللي كيتعطاو لو كوميرسون كتجينا الدروا كوميرسال كتحمي هذاك هاد الدروا دي زافير، كتحمي لو كوميرسون ولا كتعطي دي غارونتي اللي هما دي زافونتاج باش ياخذ لي كريدي ديالو. ماشي فقط كتحبس هنا، ولكن اوسي لا بروتيكسيون دي كريونسي كونتر لي ديفايونس. باغ اكزومبل انت كوميرسون فاش كتعطي لي كليون ديالك واحد الكريدي، ماشي كريدي وانما واحد الدالي، كتقول لي مثلا ما تخلصنيش دابا حتى دوز 3 شهور. في الحاله الا هذاك لو كليون هذاك دار فايت وانت كتسالو بزاف فلوس، هنا كتدخل الدغوا دي سافير، وهنا كتوفر ليك الحمايه من لا ديفايونس تاع هذوك لي كليون اللي سلفتيهم انت. دونك الدغوا دي زافير عندها جوج لي زافونتاج ولا جوج لي بارتيكولاريزم. اولا لو ديلي، لا رابيديتي كتنقص من لي ديلي، وثاني لو كريدي اللي هو انك كتعطيك لي غارونتي اولا بالنسبه لك انت، وكتحميك من لي ديفايونس كونتر لي كريونسي اللي هما لي كليون اللي انت كتسلفهم. دونك هادو جوج لي زافونتاج، جوج لي بارتيكولاريزم اللي خاصنا نكونوا فاهمينهم مزيان. تاني حاجه غادي نشوفوها دابا اللي هما لا سورس ولا لي سورس دو دروا دي زافير. دونك لي سورس دي دروا دي زافير كاينين جوج، كاين دي سورس انترن و لي سورس بارتي اخرى احنا غادي نشوفوها من بعد. دونك هاد لي سورس انترن مناش كيتكونوا؟ دونك il s'agit notamment de la constitution، هي اول حاجه اللي هو الدستور. الدستور اللي هو القانون الاعلى في كل دوله. دونك هاد الدستور هذا il fixe le mode de désignation des organes de l'état et leur rôle. Il détermine le droit et les libertés des gouvernés, et aussi il détermine la garantie fondamentale accordée aux citoyens. دونك بكل بساطه الدستور هو القانون الاعلى في البلاد، وخصوصا بالنسبه للمغرب ديالنا. دونك الدستور هو القانون الاعلى اللي كتكون فيه شنو هما القواعد الاساسيه تاع كل دوله، كتكون فيه كذلك شنو هو نظام الحكم، واش ملكي ولا جمهوري، هو اللي كيكونوا فيه اللي كيقول لنا كيفاش كتشكلنا الحكومه مثلا تاع المغرب، هو اللي كينظم السلطات، هو اللي كيذكروا فيه الحقوق والواجبات تاع الافراد وتاع الجماعات. دونك هاد الشيء هذا كامل تيكون في الدستور، والدستور هو القانون الاعلى في البلاد واللي كتحط فيه اي حاجه غادي نحتاجوها من بعد. دونك الدستور هو واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف وكل دوله خاصها تكون فيه. دونك الدستور كيتحطوا فيه لي لوا، القواعد، شنو هما الحقوق، الواجبات اكسيتيرا. دونك اول سورس بالنسبه للدروا دي زافير اللي هو لا كونستيتيسيون اللي هو الدستور. ثانيا كيجي تحتو لا لوا اللي هو القانون. القانون il constitue la source la plus importante du droit des affaires. Il s'agit des actes votés par le pouvoir législatif اللي هي السلطة التشريعية et promulgués par la constitution. دونك القانون اللي هو كيشكل واحد اللبنه اللي هي مهمه بزاف، ولا واحد السورس اللي هي مهمه بزاف. دونك هنا القانون كيجي من لي زاكت ولا شنو هما القوانين اللي كتفوتي عليهم، اللي كتصوت عليهم السلطه التشريعيه اللي هي اللي متخصصه بالاصدار القوانين. دونك تما كيتجمعوا وكيعطيونا شنو هما القوانين اللي غادي تطبقوا، وكذلك هاد القوانين اللي كيداروا في السلطه التشريعيه خاصهم ما يكونوش كيتعارضوا مع الدستور. دونك ما يمكنش الدستور تيشرق والقوانين تيغربوا، دونك خاصهم يكونوا كاملين غاديين في نفس النسق. دونك كاينه قلنا لا كونستيتيسيون، قلنا كاين القانون. ثاني حاجه كاينه اللي هو لي زوزاج commerciaux اللي هما الاستخدامات التجاريه باغ اكزومبل. دونك هادو سو سون دي براتيك كوميرسيال ريبيتي اي جينيراليزي دون لو طون اي دون ليسباس. دونك هنا فاش تكون واحد لا براتيك ولا واحد لاكسيون كوميرسيال كتعاود بزاف، باغ اكزومبل الفونت ولا لاشا ولا لي زيفي دو كوميرس ولا لي كريدي بانكير اكسيتيرا. دونك هادو سو سون دي زوزاج كوميرسيال، شي حاجه كتعود بزاف، ريبيتيتي جينيراليزي دون لو طون اي دون ليسباس، كتستعمل في يعني في كاع الاوقات وفي كاع الازمنه وفي كاع البلايص. فبالتالي هنا كتجي الدوله
وكتحط واحد القوانين كتنص على هادو الاستخدامات التجاريه باش كتحد بيناتهم كتحددهم، وكذلك ما كتخلي حتى شي طرف ضائع منهم. مثلا الا ما كانش واحد لا لوا اللي كيحدد ولا اللي كيقنن باغ اكزومبل هادوك الاستخدامات التجاريه، باغ اكزومبل لي زيفي دو كوميرس، هنا كتجي لوزاج كوميرسال هو اللي كيحط هادوك لي لوا. وكذلك خاص هادوك لي زوجاج كوميرسال يكونوا غاديين في نسق واحد مع لا لوا ومع لا كونستيتيسيون. ما يمكنش يكونوا بجوجهم تاكدوا على شي حاجه وتجي لي زوجاج كوميرسال وتقول العكس. دونك خاصهم كاملين يكونوا كيشوفوا في نسق واحد وما يكونش اختلاف بيناتهم. دونك قلنا لا كونستيتيسيون لا لوا لي زوجاج كوميرسيال، رابع حاجه اللي هي لا جوريسبرودونس اللي هو الفقه. دونك بالنسبه للفقه سي لونسومبل دي ديسيزيون دو جوستيس elle interprète et complète la loi et parvient même à la faire évoluer selon le besoin. دونك الفقه كيجي من مورا ما كنحطوا القانون وكنحطوا الدستور وليزاج كوميرسيال وكنطيحوا في واحد لا سيتوياسيون اللي ما كنلقاوش فيها شي لوا اللي كي اكسبريمي اكزاكتومون هذيك لا سيتوياسيون. دونك هنا كنجيو للفقه واللي هو واحد الاجتهاد اللي كيقول لنا اللي كيعطينا واحد لا ديسيزيون بالنسبه لا جوستيس بالنسبه للعداله. دونك فاش ما كنلقاوش لا في لا لوا لا في ليزاج كوميرسيال لا في لا كونستيتيسيون واحد لا لوا اللي كيقول اكسبريزامون اشنو كاين في هذيك لا سيتوياسيون، كنجيو للفقه اللي هو كيعاوننا باش نخليو العداله ما بين الطرفين. دونك هنا الانتربريت اي كومبليت لا لوا اي بارفي ميم على فير ايفولي. دونك هذا في اغلب الاحيان خاصو يكمل لا لوا. دونك كيف ما قلنا ما يكونش واحد التعارض بيناتهم، خاص يكونوا كامل غاديين في نسق واحد. ولكن لافونتاج اللي كيكون عند الفقه انه بارفي elle-même faire évoluer selon le besoin، يقدر انه يمسح كامل هذاك لا لوا. فبالتالي الا كان واحد التعارض ولا هذاك مثلا هذاك لا لوا كان صارم بزاف ولا كانت فيه شي حاجه اللي هي ماشي ما غادياش مع نفس النسق، عنده لا كاباسيتي هاد لا جوريسبرودونس انها تمحيه كامله. ولكن في غالب الاحيان فقط كتكملوا، ولكن الا لقاو بيناتهم واحد التعارض اللي هو كبير كتقدر انها تمسحوا وتجيب واحد لا لوا جديد. دونك هذا هو الفقه وهذه هي لا جوريسبرودونس اللي شرحناها دابا. ونمشيو نشوفوا اخر حاجه بالنسبه لي سورس انترن اللي هي لا دوكترين ولا بالعربيه اللي هي العقيده. دونك لا دوكترين جو ان رول امبورطون دون لا فورماسيون دو droit des affaires. Elle fait ouvre de réflexion et de synthèse pour dégager des principes rigoureux et des propositions de réforme. دونك بالنسبه للعقيده كتجي حتى هي من تحت من لا جوريسبرودونس اللي هو الفقه. دونك حتى هي عندها واحد الدور اللي هو مهم بزاف، واللي الدور ديالها كيتكون في لا فورماسيون دو droit des affaires وخصوصا بالنسبه لي ريفليكسيون اي لي ريفورم ولا حتى لي ديغاج دي برينسيپ ريغورو. دونك مثلا فاش كتجي عندنا العقيده ولا كتجي الفقه وكيحط لنا واحد لا لوا باغ اكزومبل نقولوا بانه الحاجه اللي لي زيفي دو كوميرس ولا لي شيك باغ اكزومبل الا كان مزور فيهم 6 شهور ديال الحبس. ولكن هنا كتجي العقيده كتكمل كدير واحد لا ريفليكسيون كدير واحد اعاده النظر في هذيك لا لوا وكتجي بعض المرات باش دير دي برينسيپ اللي هما ريغورو. باغ اكزومبل كتزيد من الصرامه حتى هذيك لوا. باغ اكزومبل الا كان فقط 6 شهور الا كان الشيك مزور كتخليها مثلا عامين. فبالتالي هنا العقيده الدور ديالها كتزيد من الصرامه تاع هذوك لي برينسيپ، وفي بعض الاحيان كتبروبوزي دي ريفورم بعض الاصلاحات فيها الا كانوا ماشي متناسبين باغ اكزومبل. دونك لا دوكترين لافونتاج ديالها انها كتزيد من الصرامه باغ اكزومبل كتزيد المده من 6 شهور لعامين. دونك هنا فين تتجلى لافونتاج ولا لو رول تاع العقيده. دونك هادو دابا اللي شفنا لحد الان اللي هما لي سورس انترن تاع دروا دي زافير. دابا ندوزو لحاجه ثانيه اللي هما لي سورس انترناسيونال. دونك فاش كندويو او نيفو انترناسيونال راه كندويو بين المغرب وبين الخارج ديالها. دونك بالنسبه للكونستيتيسيون ماروكان نو ريكوني لو برينسيپ دو لا سوبرماتي du droit international sur le droit interne. دونك بالنسبه فاش كتكون المغرب كتعامل مع الجهه الخارجيه ولا كتعامل مع لاترونج، هنا كتولي كتروكوني لو برينسيپ دو لا سوبرماتي اللي هو السياده. فبالتالي السياده هنا كتولي لو دروا انترناسيونال على لو دروا انترن. دونك لافونتاج ولا الاولويه ولا السياده كتولي لو دروا انترناسيونال على لو دروا اللي كيكون في المغرب مثلا.
دونك هاد السياده هادي ولا هاد لا سوبريماتي كتكون انسي بور لي تريت اي لي كونفونسيون internationales constituées par la source de droit. هاد الشيء هاد السياده اللي كتكون للدغوا انترناسيونال كيجي انطلاقا من هادوك المعاهدات لي تريت ولا لي كونفونسيون الاتفاقات اللي كدار مع الدول المجاوره ولا الدول الخليجيه. باغ اكزومبل في القانون تيقول انك ماشي خاص اي باخره تدخل المجال البحري تاع المغرب، ولكن فاش كنديروا واحد الكونفونسيون واحد الاتفاقيه مثلا بيننا وبين الامريكان وكتدخل واحد الباخره المغرب، هنا كيتمسح هذاك لا لوا ولا كيتحيد ولا الاسبقيه كتعطى لافونتاج كيتعطى لو دروا انترناسيونال حيتاش درنا واحد الاتفاقيه. و باغ اكزومبل الاتفاقيات اللي كانوا يوشن كونفونسيون دو بروكسل، اتفاقيه بروكسل تاع ترونسبور باغ مير النقل البحري، وكذلك لي كونفونسيون دو فارسوفي للترونسبور انترناسيونال باغ روت، دونك النقل البري ولا الطرقي. دونك هادو سي باغ اكزومبل دي كونفونسيون اللي داروا ما بين المغرب ما بين لاترونج اللي كتكون ديما السياده على لو دروا انترناسيونال على لو دروا ماروكان ولا لو دروا انترن. دونك هادو هما لي سورس انترناسيونال. دابا غادي ندوزو البارتي اللي هي مهمه اللي هي لي ديفيرونس فورم دو لا سوسيتي. واول حاجه غادي نشوف فيها اللي هو لو كونطرا دو سوسيتي. هاد الكونطرا دو سوسيتي اشنو كنعنيو بها؟ دونك لا سوسيتي ايت ان كونطرا بار سون اوريجين. دونك لا سوسيتي في الاصل ديالها هي واحد لاسومبل دي كونطرا، دونك هي واحد المعاهدات ما بين لي زاكسيونير والدوله ولي بنك اكسيتيرا، ولكن سي اون انستيتيوشن بار سون ديفلوبمون. من بعد فاش كديفلوبا كتولي واحد لانستيتيوشن، ولكن هي في الاصل ديالها سي اون كونطرا. الوغ باش تصادق على هاد الكونطرا ولا باش تصادق على هاد لا سوسيتي هادي كاينين دي كونديسيون دو فاليديتي دو تو كونطرا. هاد لي كونديسيون اللي غنذكروا دابا خاصهم ضروريين يكونوا في اي كونطرا كيف ما كان النوع ديالها. دونك اول حاجه خصنا نشوفوا تاع لي كونديسيون هادو باش هذيك لا كونطرا فاليدا لينا. اول حاجه اللي هي لا كاباسيتي دو سوبليجي، اللي هي لا كاباسيتي جوريديك دي زاسوسي اللي متحدى في 18 سنه. دونك باش دير واحد لا سوسيتي ما بين لي زاكسيونير ولا لي زاسوسي خاص على الاقل تكون عندك 18 سنه، على اكسبسيون ديال مينور كي ا لوتوريزاسيون دو جوج. في الاستثناء الى الاستثناءات اللي كاينين هو واحد المينور يعني اللي عنده السن قل من 16 قل باردون من 18 سنه، ولكن عنده لوتوريزاسيون دو جوج، عنده واحد لوتوريزاسيون اللي كتخليه انه مثلا تكون عنده لا كاباسيتي دو سوبليجي. دونك هذا اكسبسيون. وكذلك كاين الاكسبسيون تاع دي بيرسون كي اون اون مالادي مورال. دونك الا كان شي واحد واخا عنده اكثر من 18 سنه باغ اكزومبل اللي كتعدو 25 سنه ولكن عنده واحد المالادي مورال، عنده واحد المرض عقلي، فبالتالي هنا ما يمكنش انه يكونستيتي واحد لا سوسيتي. فبالتالي لا كاباسيتي مهمه بزاف، خاصو يكون عنده 18 سنه، والا كان قل خاص يكون عنده لوتوريزاسيون، والا كان اكثر وإلا كان باغ اكزومبل عنده واحد المرض مورال واخا يكون اكثر من 18 عام ما يمكنش انه يكونستيتي واحد لا سوسيتي. دونك هذه هي الكونديسيون الاولى. الكونديسيون الثانيه هي لو كونسونتمون دي اسوسيي، سي دير لاكور ولا لاكسبتاسيون فولونتير ا ساسوسيي سون ايرور ني فول ني فيولونس. فبالتالي حنا فاش كنبغيو ندير واحد الكونستيتيسيون تاع واحد لا سوسيتي خاصنا لي زاسوسي اللي هما المساهمين ولا المشاركين. وبالتالي حنا كاملين مثلا الا كنا 5 حنا كاملين خاصنا نديروا الكونستيتيسيون تاع هاد السوسيتي هادي بالرغبه ديالنا. حنا اللي بغينا نديروا الكونستيتيسيون، ما كاينش شي حاجه فيها الاجبار ولا بزز منا. دونك هذا او ثاني كونديسيون اللي خاصها تكون لو كونسونتمون، يعني نكون انا بغيت نكونستيتوي هذيك الشركه مع لي زاسوسي ديالي ولا مع صحابي بالاراده ديالي، ما كاينش شي حاجه بالعنف ولا بالقوه. دونك هذه الكونديسيون الثانيه. الكونديسيون الثالثه سي l'objet certain. بالنسبه للوبجي certain c'est la société peut exercer l'activité et que l'objet doit être déterminé possible ويكون ليسيت. باغ اكزومبل حنا بغينا ندير واحد لا سوسيتي ولكن خاصنا نقولوا شنو هو لوبجيكتيف. دونك لوبجيكتيف خاصو يكون بوسيبل ممكن ويكون ليسيت يكون حلال. فبالتالي ما يمكنش نديروا انا لي زاسوسي ديالي واحد الشركه تاع الاجهاض مثلا، فبالتالي هنا هذه ماشي ليسيت ماشي حلال. دونك خاص حتى لوبجي سيغتان يكون حلال وممكن. ثالث حاجه اللي هو الدي
c'est une cause licite et s'obliger. Le pourquoi qui a motivé les associés à créer une société. Donc, le cause licite وخاصها تكون s'obliger اللي هو l'objectif تاع هادوك les associés علاش باش constituer هذيك la société. Donc, l'objectif واش هو lucratif ولا social ولا administratif etc. Donc, هادشي هذا كاملو خاصها تكون لي كونديسيون هادو كاملين مطبقين في اي كونطرا كيف ما كان. دونك هادو هما لي 4 كونديسيون دو فاليديتي دو تو كونطرا كيف ما كانت نوع. دابا غنمشيو ندوزو نشوفو لي كونديسيون دو فاليديتي spécifiques de droit des affaires. Donc هادو اللي غنشوفو دابا ce sont des conditions spécifiques. اول حاجه condition الاولى خاص تكون la pluralité des associés. C'est le contrat de société doit être conclu par deux ou plusieurs associés. Donc حنا دابا هادوك لي كونديسيون اللي من قبل كاملين مطبقين ولكن كتزاد واحد الكونديسيون اخرى حيت هي سبيسيفيك. باغ اكزومبل لا بلوراليتي داسوسيي مثلا لي زاكسيونير خاصنا نكونوا على الاقل جوج لي زاكسيونير انا وواحد اخر ولا اكثر. دونك خاصنا نكونوا على الاقل جوج باش نكونستيتيو اون سوسيتي. تاني كونديسيون بالنسبه لي كونديسيون سبيسيفيك اللي هما لي زابور. دونك حنا فاش كنبغيو نديرو الكونستيتيسيون تاع لا سوسيتي وهذا الشيء كنا قريناه في الكونطابيليتي دي سوسيتي انه اول حاجه باش كنبغيو المساهمات تاع لي اسوسي ولا لي زابور مثلا اللي خاصنا باش نكونستيتيو هذاك راس المال ديالنا الكابيتال. دونك هنا هادوك لي زابور اللي كل واحد فينا غادي يجيب يقدر يكونوا دي زابور او نيميرير فلوس ولا دي زابور او ناتور ولا سلعه ولا مارشانديز ولا ماتيريال دو ترونسبور باغ اكزومبل ويقدروا يكونوا حتى ابور او اندستري سيتادير لو سافوار فير اي لي كومبيتونس ديالي. دونك انا مثلا ما عندي لا فلوس لا السلعه وانما بندخل بلو سافوار فير ديالي. باغ اكزومبل فاش كندير واحد لا سوسيتي غادي نحتاجو واحد اكسبير كونطابل اللي غادي نحطو عنده لي دوكيمون ديالي. فبالتالي باغ اكزومبل الا كنت انا اكسبير كونطابل غادي ندخل بالمعرفه ديالي حيت غادي نعفيهم من هذيك الخدمه تاع الاكسبير كونطابل. فبالتالي لي زابور او اندستري اللي هو لو سافوار فير ولي كومبيتونس اللي عنده السيد كيدخل بهم كوم ان ابور. دونك قلنا لا بلوراليتي قلنا لي زابور ثالث حاجه اللي هي لو بارطاج دو بينيفيس اي لا كونتريبيسيون او بيرت. دونك فاش كنربحوا باغ اكزومبل في الاخر تاع العام خاصنا الارباح كاملين نشاركوها الا خسرنا نخسروا كاملين. فبالتالي ما يمكنش نقولوا هاد لي زاكسيون غادي يربحوا هادو غادي يخسروا. خسرنا نخسروا كاملين ربحنا نربحوا كاملين. ودي رابع كونديسيون اللي هي لافيكتاسيون دي سوسيوتاتي c'est une volonté commune de collaborer pour réaliser le but social. Donc la totalité تاع les collaborateurs ولا les associés كاملين يتعاونوا باش يرياليزيو هذاك لو بوت ديالهم quel que soit ce but lucratif social administratif. donc كيف ما كان خاص les associés كاملين يتعاونوا ما يمكنش شي وحدين يخدموا وحدين ما مسوقينش ولا وحدين ما يجيبوش لي زابور. دونك خاص يكون واحد العمل جماعي واحد الرغبه مشتركه بيناتهم كاملين. دونك هادو اللي شفنا لحد الان سو سون لي كونديسيون دو فاليديتي سبيسيفيك. وكاينين دي كونديسيون اخرى اللي هما دي كونديسيون دو فورم دو كونطرا. دونك حنا دابا مثلا هاد لي كونديسيون اللي ذكرنا سواء الاولين ولا الثانيين كاملين متحققين. كيتجيو دابا لي كونديسيون الثالثه اللي هما دو فورم. اول حاجه باش كونستيتوي لا سوسيتي خاصك اون ريداكسيون دي ستاتيو او دوكيمون indispensable اللي هو pour faire immatriculer. خاص هذيك المعلومات كاملين اللي ذكرناها دابا خاصها تكتب في واحد لو ستاتي باش تعطاك ليماتريكولاسيون ديالك. دونك لي سوسيتي راهم بحال الطوموبيلات حتى هي كل سوسيتي عندها ليماتريكولاسيون ديالها ولا واحد الرقم خاص بها. هاد لو ستاتي هذا كيكون فيه لو نون اي برينون دي اسوسيي الاسماء تاع لي اسوسيي شنو هو لا ريزون سوسيال لي زوبجيكتيف لو سياج سوسيال لا فورم جوريديك اش من سوسيتي صاغل انونيم كومونديتي سامبل اكسيتيرا شنو هو لي كابيتال ديالها اكسيتيرا. دونك هاد المعلومات هادو كاملين اللي ذكرنا دابا خاصهم يتكتبوا في واحد لو ستاتيو. دونك هذه هي الكونديسيون الاولى. ثاني كونديسيون بي اللي هو لونغوجيسترمون دي ستاتيو. هاد لي ستاتيو هادي كاملين اللي كتبناهم دابا خاصهم يتسجلوا. وثالث حاجه خاصهم يديبوزاو في التريبيونال خاصهم يتحطوا في المحكمه باش تصادق عليهم. وثالث حاجه دي اللي هي لي ماتريكولاسيون دو سوسيتي او ريجستر دو كوميرس. فاش كيتصادق على داك لو ديبو على هذاك لو ستاتي ديالنا كتخرج لينا واحد لي ماتريكولاسيون اللي خاصه بلا سوسيتي ديالنا وكتسجل في لو ريجستر دو كوميرس. واخر حاجه اللي هي لا بوبليكاسيون دان افي او بيلتان اوفيسيال. خاص هذيك لي ماتريكولاسيون تاعنا خاصها نديروا ليها واحد البوبليكاسيون
في الجريده في البولتين اوفيسيال باش كتصادق عليها في الاخير. دونك هادو كاملين هما لي كونديسيون دو فاليديتي كيلكو سوا لا سوسيتي اللي شفنا في الاول. كاين لي كونديسيون سبيسيفيك وكاين لي كونديسيون دو فورم اللي هما هادو اللي ذكرناهم بخمسه. دونك بكل بساطه هادو هما لي كونديسيون اللي كاينين، وهذا الشيء هو اول حاجه خصنا نكونوا عارفينها، لي نوسيون دو باز بالنسبه دروا دي زافير. دونك هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذا. نتمنى تكون انا وصلت لكم فكره وفهمتوا شويه من الكور تاع الدغوا دي زافير. دمتم في رعايه الله، ونتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله.